والله الحارة كلها امان بوجودك يا قبضاي. الامان بالله، بس الحذر واجب. اندهلنا الضيف اللي عندك. يلا تفضلوا. لا لا اندهلنا يا على السريع، مستعجلين. ما بيصير توصلوا وتوقفوا على الباب. غير مرة، غير مرة حلمي. على عيني. شو يعني؟ ببعت اختي تحكي فيها؟ سألتني وجاوبتك صالح، لا تغلط غلط غيرك. كلامك على راسي يا قبضاي. اعمل مثل ما عم اقول لك وما حتندم. خلص الكلام. تفضل نجيب افندي. السلام عليكم. اهلا بالخال. نجيب افندي، شلونك؟ تمام. والله يا شباب مش ظابطة هيك. ملحوقه ملحوقه حلمي. دايما حلمي. الله معكم، موفقين. السلام عليكم. السلام عليكم. تبع عيدا نجيب افندي. هلا هيك بدك تقضيها؟